مرحبا، كيفكم؟ ايمت اخر مرة حضرتوا فيها فيلم رومانسي وحسيتوا حالكم رضيانين عن الشيء اللي عم تحضروه؟ اخر كم سنة اغلب الافلام الرومانسية صارت كوميدية وما عاد في تقديم للقصص اللي بتخلي المشاهد يقتنع ويعيش التجربة. بالنسبة لي اخر فيلم رومانسي حضرته وكان جيد وبعتبره احد افضل الافلام الرومانسية اللي حضرتها بالسنوات الاخيرة هو فيلم A Star Is Born. بحلقة اليوم رح نعمل مراجعة للفيلم الرومانسي اللي اسمه A Last Letter From Your Love. اكيد هذا الفيلم ما بيشبه فيلم Star Is Born ولا فينا نقارنه بالافلام الرومانسية العظيمة امثال نوت بوك على سبيل المثال او سويت نوفمبر وغيرها من الافلام الرومانسيه اللي بنعرفها. بس بالنسبه إلي هذا الفيلم له حاله خاصه، خصوصا بزحمه الافلام اللي عم تنتج حاليا واللي ما إلها معنى واللي عم تستهدف فئه معينه من الناس فقط. والاهم من كل هذا عندي هو توقيت اصدار الفيلم بحد ذاته. نحن حاليا عم نمر بفتره صرنا عم نحس انه الافلام الرومانسيه عم تختفي تدريجيا وصارت اغلبها من غير قيمه. فيلم A Last Letter From Your Love فيلم رومانسي نموذجي مقتبس من كتاب ومن بطولة الجميلة شايلين وودلي وفيليسيتي جونز وكالوم تورنر. أما من ناحية القصة فهي بتحكي عن صحفية شابة عندها مهمة بأنها تعمل تقرير عن حياة شخص، وهذا الشيء بيتطلب أنها تستعين بأرشيف صحيفة لحتى توجد المعلومات المطلوبة منها وتعمل هذا التقرير. وخلال بحثها بأرشيف المجلة بتشوف رسائل حب ضائعة من ستينات القرن الماضي، وهون بتبدأ محاولة حل لغز علاقة غرامية سرية ومحاولة العثور على كاتبين هدول الرسائل. الملفت للنظر داخل الفيلم هي أجواء وأزياء ستينات القرن الماضي، وأنه التواصل بهي الفترة بالذات كان بيتم عن طريق الرسائل المكتوبة بخط اليد، وهذا الشيء عزز الجو الرومانسي داخل الفيلم. بالإضافة أنه عندنا قصة رومانسية أساسية تفرع عنها قصة لطيفة جدا وشكلوا مع بعض جو درامي جدا لطيف. من أهم الأمور بالأفلام الرومانسية هي أنها تقدر تحرك مشاعر المشاهد، وهالشيء مو بس بيتطلب قصة قوية، بيتطلب إخراج ممثلين قويين كمان. بالإضافة لعنصر كتير مهم وهو الموسيقى التصويرية اللي إلها دور أساسي جدا بهذا النمط من الأفلام. الموسيقى التصويرية والأغاني وكل ما يتعلق بالإنتاج الصوتي رائع بهذا الفيلم. كل مشهد عنده الموسيقى المناسبة أو الأغنية المناسبة اللي بتساعدك تندمج مع القصة بشكل سلس. كل هالشي مرتبط مع الأداء الخارق اللي قدمته شايلين وودلي. شايلين وودلي يوم بعد يوم عم تثبت انه هي احد اهم الممثلين اللي عندهم مستقبل بهوليوود، بالاضافة كمان للممثل اللي اسمه كالوم تيرنر اللي بالنسبة لي ما كنت بعرف فيه ابدا قبل هذا الفيلم، وبعد هذا الفيلم بالتأكيد رح يكون هذا الممثل بذاكرتي. الفيلم اخذ مني وقت لحتى افهم القصة واندمج بالبيئة المبنية، كون العناصر الاساسية للفيلم ما واضحة لحد اول ربع ساعة، بس بعد ربع ساعة دخلت بجو الفيلم وفهمت القصة، ومع انه النهاية واضحة الا انه هذا الشيء ما اثر على الرتم الاساسي للفيلم، لأنه المهم بالفيلم هو التركيز على الرحلة العاطفية الموجودة داخل الأحداث، ومثل ما بيقولوا باللغة الإنجليزية It's not about the happy ending, it's about the story. والجميل أكثر وبالرغم بأنه النهاية وضحت بعد مرور 40 دقيقة من الفيلم، إلا أنه الفيلم احتفظ ببعض التقلبات الخفيفة اللي حافظت على اهتمامي وفضولي لحتى أعرف شو نهاية الفصل الأخير من هذا الفيلم. ملاحظة بسيطة وهو أن قبل مشاهدتي للفيلم توقعت حزن ورومانسية أكثر من اللي شفته داخل أحداث الفيلم، بس بالمقابل الأحداث كانت رومانسية درامية لطيفة مع كيمياء رائعة جدا بين الشخصيات وساعتين من المشاهدة المريحة. أحد النقاط اللي ممكن اعتبرها سلبية داخل الفيلم هو بعض جوانب القصة الثانوية اللي تشكلت أثناء البحث عن الرسائل، بالإضافة لوجود جانب أخلاقي ممكن البعض يكون ضده، ورح أشرح قصدي أكثر بفقرة الحرق. تقييمي للفيلم هو 7.1، ولو لسه ما حضرتوا الفيلم روحوا احضروه هلا ورجعوا كفوا هاي الحلقة، لأنه حاليا رح ننتقل لفقرة الحرق اللي رح أحكي فيها تفاصيل تعتبر حرق أحداث. لهيك لو لسه ما حضرتوا الفيلم وقفوا الفيديو هون وارجعوا بعد ما تحضروا الفيلم. الجانب الأخلاقي اللي ذكرته بفقرة المراجعة الشاملة واللي حكيت بأنه ممكن للبعض أو الأغلبية يكون عندهم مشكلة معه هو موضوع الخيانة الزوجية، ويمكن بسبب وجود هذا الجانب النقاد ما أعطوا الفيلم تقييمات عالية جدا، لأنه ممكن باعتبارهم هن عم يحسنوا من صورة الخيانة الزوجية لو أعطوا هذا الفيلم تقييمات عالية. بالنسبة إلي هذا الموضوع طبيعي إنه ينحكى عنه، لأنه هذا الشيء موجود بواقعنا شئنا أم أبينا، وما فينا ننكر بأنه هيك قصص عم تصير بالفعل، وهي جزء من واقعنا البشع اللي ما بنحب نحكي عنه. بعيد عن أي تبريرات لشخصية جينيفر، خلونا نتفق بأنه أي إنسان بيعيش الصراع بين القلب وبين العقل. بكل مرة حاول فيها جينيفر التمسك بقرارات العقل كانت العواطف تغلبها، وبالأخير القدر تدخل لتصحيح الموقف عن طريق هذا الحادث اللي خلاها تفقد ذاكرتها واللي خلى حبيبها يعتقد بأنه تخلت عنه. موضوع القصة الثانوية اللي ذكرته بفقرة المراجعة الشاملة بقصد فيه شخصية إلي اللي لعبت دورها فيليسيتي جونز. هذا الجانب من القصة جميل جدا وربطه مع القصة الأساسية رائع، بس برأيي الشخصي كان في بعض من الإهمال للتفاصيل.
التفاصيل. السيناريو أعطى شخصية جينيفر وحبيبها الوقت الكامل واعتنى بالتفاصيل الخاصة بهي الشخصيتين، خصوصا لما بنحكي عن موضوع الرسائل اللي تبادلوها واللي كانت جميلة جدا. ومن الممكن جدا بسبب اهتمام السيناريو ببناء هذا الجانب من القصة، بنفس الوقت هن ما اهتموا ببناء جانب قصة إيلي وحبيبها، والنتيجة هي كتير من المشاهد السطحية الموجودة بين إيلي وحبيبها. وهذا الشيء ممكن نعتبره طبيعي وعادي ونتقبله لو انه اعتبرنا هذا الجانب هو محرك درامي للقصة الأساسية الخاصة بجينيفر وحبيبها. وصلنا لنهاية الحلقة، والسؤال لكم شو هو أفضل فيلم رومانسي حضرتوه؟ يا ريت تتركوا لنا رأيكم بالكومنتس وانطرونا بحلقات تانية.